السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا هو الموديل اللي غادي نديرو اليوم البنات، وكنعتذر على تعطلت بزاف. اللي بدات كتعلم معايا وتبعاني وهذا وحبسات، راه ما حبستش الخاطر، راني كنت كنرحل. واش غادي نقول لكم، الهلا يعطي الرحيل لشي حد، الله يجعل لي رحله ترحل لدارها نيشان ما تعاودش تهزو، تكون دويرتها وترصي مسائلها. جاني مع رمضان ومع العيد وراكم عارفين الرحيل شحال صعيب، حتى كتبقاي تقولي منين جاني انا هادشي كله. ونتمنى ان شاء الله دابا صافي ما تكونش شي حاجة اللي تضطرني نحبس، ونكمل معكم اللي كيتعلم نكمل معاها باش تعلم نيشان ما تبقاش تحبس. هذا الموديل هذا نتوما راه ساهل كيبان، ماشي زعما كاينه صعيب. اللي دارت معايا ديك الكارويات اللي فيه صعيب شوية هو ديك الكارويات، غادي نزيدو عليهم ديك الجنيبات ديال ديك سميتو ديال الجناب، هما اللي فيهم شوية الخدمة، نتوما غادي تشوفوا. وهذوك الكارويات غادي نقول لكم بان راه كيتعمروا بزاف ديال الطرق، انت كتشوفي الطريقة اللي جاتك سهلة. انا راه كل مرة كندير طريقه باش زعما ما تجيش طريقه وحده ويبقى الانسان محصور فيها. انا غادي نخدم هاد سميتو هاد الكوزه، غادي نخدمها خاوية، والتعمار غادي نخليه حتى الاخر. انتم غادي ندورها باش كيبان لكم الموديل، لحقاش انا دابا بحيث الانسان كيكون عارف الخدمة ما تيردش البال بان راه غادي وكيخدم، الاخر ما عارفش شنو كاين في الخدمة. donc غادي ندورها باش غيبان بان راها كوزه، وغادي نرجع كنعمر الجناب، وفي الاخر عاد نعمر الكارويات. هذه طريقه هي يمكن لك ملي كتعلمي مزيان كتمشي كتخدمي كديري الجناب والكوزه في ضربه واحدة، يمكن لك تمشي كتخدميهم. داكشي كيجي مع الوقت ماشي مشكل. المهم نتوما ردوا معايا البال. دابا حنا درنا الكوزه ديال ثلاثة ديال الكارويات في كل جهة. دابا هنا غادي نبدا فاش كنرجع كتبداي تخدمي الجناب. دابا ركزوا معايا وتبعوا الخطوات اللي كندير، وغادي يبان لكم الموديل ان شاء الله. وبالنسبة الا كان جاكم هادشي كنزرب ولا شي حاجة قولوها ليا، انا ما عليا غير نتقل، وهذا انا كنحاول زعما باش ما يجيش الفيديو طويل وكيمل الانسان وهذا. ولكن الا بغيتو نتقل اكثر من هكا ما عليكم غير تقولوها ليا وانا نتقل ان شاء الله. انا دابا هنايا وصلت للاخر تقريبا، بقات لي غير وحيده، معليش غادي نطلع غادي نعمر. دابا غادي نعمر باش ندير الكارويات. يمكن لكم ديروا هذيك الاخرة حتى الاخر وعاد تطلعوا من هذا وهذا، انا غادي تخربقوا شوية هكا، غادي نمشيو ناضيين باش يبان لكم. غادي ندور من الداخل كامل بهذه الطريقة باش غادي يبانوا بحال اللي غنطراسي الكارويات كما درنا في الفيديوهات اللي سبقوا. دابا هنايا هاد البليصه غادي نديرها ونرجع فيها في نفس الوقت باش ما ننساهاش، لان normalement الا ما درتيهاش كينساها الانسان. صافي غادي نعمر ال carreau وغادي نتم راجعه منين جيت في نفس الوقت. انا راجعه وانا كنعمر ال carreau اللي طراسيتو كيعمر. صافي هادي كنعمرو عاوتاني، وانا غادا بنفس الطريقة حتى كندور. هانتوما لاحظتوا راه كاين 3 د الكرويات في كل جهة. دابا هنايا وصلت للبلاصه اللي حبست فيها قبيلة. هانتي هبطت، غادي ندير اخر زواقه هي هادي، وغادي نرجع نكمل، نرجع منين جيت. الطرز الاغلبية كيتخدم بالتماثل، وخصك تعقلي منين مشيتي باش ترجعي في نفس الطريق. وفحال تما تلفتي كترجعي تقلبي المرمى وكتشوفي الجهة اللورانيه. الجهة اللورانيه راها هي خصها تجي بحال القدام، يعني الا ما عرفتيش فين كتقلبي كيبان لك البلاصة اللي ما دزتيش فيها واللي ما خدمتيهاش. يعني عندك الطريقة باش تعرفي راسك شنو فين وصلتي، واش غادا هي هذيك واش لا. كتقلبي المرمى وصافي. هذا هو الموديل ديال اليوم. والتعمار، بالنسبة للتعمار تنقول لكم ديما راني درته في الفيديوهات السابقة، ولكن انا براسي ما كنعقلش على اين فيديو. على هذا الشيء غادي ندير فيديو خاص غير بالتعمار، غادي نوريكم الطريقة ديال التعمار ديال الكوزه وديال هذا الشيء الصغيور، باش اللي بغات تعمر ترجع له direct، لحقاش هكايا ما انا براسي كنسى. ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي باذن الله.